السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نهضروا فيه على لي زيكواسيون دو سكوند ديغري أو ما يسمى بمعادلة من الدرجة الثانية. ديجا هضرنا في الفيديوهات السابقة على معادلة من الدرجة الأولى، وقلنا أن المعادلة من الدرجة الأولى تتكتب على الشكل التالي أو sous la forme ax plus b égale à 0 avec a différent de 0. وقلنا اننا كنهضروا على معادله من الدرجه الاولى الا كانت عندي لا بويسونس ديال x ايغال ا 1. في الدرس ديال اليوم غادي نهضروا على معادله من الدرجه الثانيه. شنو كنقصدوا معادله من الدرجه الثانيه؟ معادله من الدرجه الثانيه تتكتب سو لا فورم ax plus bx plus c ايغال ا 0. وهنا ما كتكونش عندي x، تكون x او كاري، وبالتالي مادامت عندي هنايا اكس او كاري فانني كنهضر على دوزيام دوغري. هنا قلنا بروميير دوغري، يعني الدوغري ديال المعادله كيديبون بلا بويسونس ديال اكس افيك هنا عندي اكس ا ديفيرون دو زيرو، حيت الا كانت عندي ا est égal à 0 فانني كنرجع للحاله الاولى. الا كانت عندي هنا a égal à 0 يعني كتولي تتبقى عندي bx plus c égal à 0، يعني كنرجعوا للمعادله ديال بروميير دوغري. يعني دابا هنا قلنا ان معادله من الدرجة الثانية أو دو سكوند دوغري تتكتب سو لا فورم ax au carré plus bx plus c égale à 0 avec a ou b ou c sont des constantes réelles، يعني تنتميو الR المجموعة R. وقلنا ان ا ديفيرون دو زيرو، حيت قلنا ان الا كانت عندنا ا ايت ايكال ا زيرو فانني كنرجع للمعادله من الدرجه الاولى. وقلنا ايضا اننا منين غادي نحددوا اكس اللي كنبحثوا عليها، هذا المجهول اللي كنبحثوا عليه فهو هو تنتمي للمجموعه ار، غادي يكون تنتمي للمجموعه ار، وبالتالي تنقولوا اننا غنحلوا هاد ليكواسيون دون لونسومبل ار. ودابا غادي ندوزو لي زيتاب ديال لا ريزوليسيون نتاع اون ايكواسيون دو سكوند دوغري. أن معادلة من الدرجة الثانية تتكتب على شكل ax au carré plus bx plus c égale à 0 avec a différent de 0. وقلنا a ou b ou c sont des constantes des constantes réelles. D'abord pour la résolution تاع une équation du second degré، اول حاجه كنديرو هي اننا كنقلبوا لا بروميير. اول حاجه نكتب بروميير ايتاب هي اننا كنقلبوا على لو ديسكريمينون. ديسكريمينون هو دلتا. هاد دلتا هذا اللي كنلقاوه بالاكسبرسيون سويفون دلتا ايغال ا بي او كاري موان 2 ا سي. دائما ملي تنبغيو نديرو لا ريزوليسيون تاع اون ايكواسيون دو سكوند دوغري اول حاجه كنديرو هي انني كنقلب على لو ديسكريمينون. الديسكريمينون هو دلتا ايغال ا بي او كاري موان 4 ا سي.
moins 4ac. ملي كنحددو هاد لو ديسكريمينون كنقلبو على لو سيني ديالو. الا لقيناه بوزيتيف راه تنقولو عندنا دو سوليوشن، الا لقيناه نيجاتيف راه تنقولو ان ليكواسيون نا با دو سوليوشن، ولا لقيناه ايغال ا زيرو كتكون عندنا اون سوليوشن اونيك. قلنا أن لو ديسكريمينون دلتا هو بي أو كاري موان 4ac بالنسبة للمعادلة ax au carré plus bx plus c égale à 0. يعني باش نحسبو هاد لو ديسكريمينون كنديرو b au carré moins 4ac. وانطلاقا من هاد لو ديسكريمينون كنستنتجو لي ريزولطا اولا لي سوليوشن ديالنا. سي الا كان عندنا دلتا اي سوبيريور على زيرو فاننا سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، فاننا في هذه الحاله تنقولوا عندنا دو سوليوشن دون ار اللي هما موان بي moins racine de delta sur الكل sur 2a et moins b plus racine de delta الكل sur 2a. هذه في حالة كانت عندنا كان عندنا لو ديسكريمينون est supérieur strictement à 0 فإننا تنقولوا أن l'équation عندها deux solutions. La première c'est moins b moins racine de delta sur 2a et la deuxième c'est moins b plus racine de delta sur 2a. في حالة كنت عندي عطاني le discriminant égal à 0. فعلا كان عندي لو ديسكريمينون ايغال زيرو فإن الريزلطة ديالي كتكون عندي اون سوليوشن اونيك اللي هي موان بي سور دو زا. هذه هي لا سوليوشن ديالنا واللي يمكننا نستنتجوها انطلاقا من لا بروميير سوليوشن. يكفي اننا نعوضو دلتا دلتا بزيرو. الا عوضت هنا دلتا بزيرو شحال يبقى لي موان بي سور دو زا، وكذلك حتى هنا الا عوضت دلتا بزيرو راه غيبقى ليا موان بي سور دو زا. وبالتالي الا كانت عندي دلتا ايكال زيرو فانني تنقول انني عندي اون سوليوشن اونيك. اما في حالة كانت عندي دلتا اي inférieur strictement à 0 فإنني في هذه الحالة تنقول أنني ما عنديش دي solutions dans l'ensemble R. حيت لي جيت باغ اكزومبل كانت عندي دلتا صغر من زيرو، عندي راسين دو دلتا، دائما كنقولوا ان في الراسين لو نومبر اللي تيكون في الراسين ديما تيكون supérieur à زيرو. خص دلتا دائما تكون supérieur à زيرو. الا كانت دلتا est inférieur à زيرو فانني تنقول ان الراسين ديال دلتا ما كاينش دون لونسومبل ار. الا كانت عندي دلتا صغر من صفر فان الراسين ديما هنا تيكون عندي ان نومبر بوزيتيف، ديما خصو يكون بوزيتيف، سينو راه تنقول انني ما عنديش ريزولطا في لونسومبل ار. مادام عندي في الراسين كاين عندي نومبر نيجاتيف يعني
ما عنديش سوليوشن ديال ار، وبالتالي الا كانت دلتا est inférieur strictement à زيرو فانني تنقول هاد ليكواسيون ما عندهاش حلول في المجموعه ار. ودابا غندوزو لدي زيكزامبل باش نجيدو نشرحو هاد هاد لي دلتا، هاد لي كا ديال لي دلتا. ندوزو البروميير اكزامبل. اول اكزامبل هو تيطلبوا منا اننا نديرو لا ريزوليوشن في ار l'équation suivante: x au carré plus 3x plus 2 égale à 0. قلنا دائما اول حاله او اول ايطاب سنديرو هي اننا كنحددو لو ديسكريمينون اللي هو بي او كاري. ديما نحطوه في الجنب هنا، دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. في هاد الحاله شحال هي بي او كاري؟ هنا هذه هي ا، هنا عندي ا هي 1، مادامت عندي اكس او كاري راه هي ا، يعني هنايا هي ا، هذه عندي هي بي، وهذه عندي هي سي. بي او كاري هي 3 او كاري موان 2 ا سي. 2 ا سي، ا عندي هي 1 و سي عندي هي 2، وبالتالي دلتا سي 9 موان 4. 9 هنايا عندي باردون، هنايا راه 4 فوا لا فورمول هي 4 ا سي، يعني 4 فوا 1 فوا 2، يعني 9 موان 4 فوا 1 فوا 2 سي 8، وبالتالي دلتا ايغال ا 1. يعني دلتا ايغال ا 1. عندي دلتا ايغال ا 1 c'est-à-dire دلتا بوزيتيف. وقلنا الا كانت عندي دلتا بوزيتيف فهذا تعني ان غتكون عندي دو سوليسيون في ار. يعني السوليسيون الاولى هي موان بي موان راسين دو دلتا سور 2 والسوليسيون الثانيه هي موان بي زائد راسين دو دلتا سور 2. وبالتالي فإن مجموعة الحلول ديالي هنا اس إيكال أ، قلنا هي موان بي بلوس راسين دو دلتا، غادي نجي نعوض موان بي اللي هي موان 3، غنجي نحسب موان 3 موان راسين دو دلتا اللي هي 1 سور 2 اللي هي 2 فوا 1 هي 2، وهنا عندي موان راسين دو 3. اون فوا كان هاد العباره تنهزها ترد هنا بلوس، غير تنلقى بروميير سوليوشن في لا دوزيام سوليوشن تنهز هنا وكنرد بلوس سور 1 سور 2. وبالتالي مجموعه الحلول اس هي هنايا عندي موان 3 موان راسين دو 1 هي موان 1، موان 3 موان 1 هي موان 4 سور 2 اللي هي هنا عندي موان 3 موان 1 هي موان 4 سور 2 هي موان 2. والحل الثاني هو موان 3 بلس راسين دو 1 هي موان 2 سور 2 هي موان 1. وبالتالي مجموعة حلول هذه المعادلة في R هي موان 2 et موان 1.
ندوز الاكزامبل نيميرو 2 اللي تيطلبوا منا فيه لا ريزوليوشن تاع ليكواسيون سويفونت 4x au carré plus 2x plus 1 égal à 0. دائما اول حاجه كديرو هي اننا كنحدو دلتا، يعني في جنب الورقه ديالنا كنحط ان دلتا تساوي هنا بي او كاري موان 4 ا سي. هذه هي دلتا ديالي، ديما كنحطها في الجنب ديال الورقه ديالي. عندي هنا ا هي 4، عندي بي هنا باردون هنا موان 2 اكس، عندي بي هي 2، وعندي سي هي 1، وبالتالي دلتا ايغال ا موان بي او كاري اللي هي 4. نديرو هنا نزيدو نديرو الديتاي 2 au carré moins 2 fois moins 4 fois 4 fois 1، وبالتالي دلتا ايغال à 4 moins هنا 4 fois 4 fois 1 هي 16، وبالتالي دلتا ايغال à moins 12. ونعلم أن moins 12 est inférieur strictement à 0، وبالتالي مجموعة ديال الحلول ديالي في هذه الحالة هذه تنقول أن المعادلة لا تقبل حل، دونك اس هي مجموعة فارغة. مادامت عندنا دلتا انفيريور ستريكتومون ا 0 فانني تنقول ان المعادله ديالتي ما تتقبلش حل دون لونسومبل ار، مادام تنخدم في لونسومبل ار. دابا تندوزو الاكزامبل نيميرو 3 اللي هما تيطلبوا منا فيه لا ريزوليوشن تاع ليكواسيون x au carré moins 4x plus 4 égal à 0. دائما لحل معادلة من الدرجة الثانية du second degré sous la forme suivante ax au carré plus bx plus c égale à 0. دائما اول حاجه كندوزو ليها هي اننا كنحددو لو ديسكريمينون ديالنا اللي هو بي او كاري موان 4 ا سي سور 2 ا. اون فوا تنحلو لو تنحددو لو ديسكريمينون ديالنا تنشوفو لو سيني ديالو. الا كان عندي لو ديسكريمينون supérieur à 0 فإنني في هذه الحالة تيكون عندي دو سوليوشن. في حالة كان عندي لو ديسكريمينون inférieur à 0 فإنني تنقول أن اس هي مجموعة فارغة، وفي حالة كان عندي اس ايغال ديسكريمينون ايغال 0 فإن تكون عندي اون سول سوليوشن اللي هي موان بي سور 2 ا. هذه دائما اون فوا يعطيونا لا ريزوليوشن تاع ايكواسيون ديال سكوند دوغري ديما كنحطها في جنب ورقه وكنعتمد عليها في لا ريزوليوشن ديالنا ديال ليكواسيون. دابا غادي ندوز ليكواسيون ديالتي. عندي x au carré moins 4x plus 4 égale à 0. اول حاجه تنديرو هي اننا قلنا كنحدو لو ديسكريمينون. في هذه الحاله لو ديسكريمينون هو قلنا b au carré. b au carré هي moins 4 au carré moins 4 fois AC اللي هي 1 fois 4، وبالتالي عندي دلتا هي 16. مادامت عندي moins 4 moins 4 دو سيني باغي يعني سيني بوزيتيف، هي 16 moins 4 fois 4 هي 16،
وبالتالي دلتا إيكال أ زيرو. وتنقولو أن في الحالة اللي دلتا إيكال أ زيرو كتكون عندي اون سوليسيون اونيك اللي هي اس هي موان بي سور دو ا. موان بي باردون موان بي في هاد الحالة هي 4 sur 2a. 2a هي 2 واللي هي 4 sur 2 هي 2. وبالتالي المعادلة عندها une solution unique اللي هي 2. ما نختم الفيديو غندير واحد بتي غابيل اللي غندير فيه تذكير بهادشي اللي درنا في هذا الفيديو هذا. قلنا ان معادله من الدرجه الثانيه c'est une équation de la forme ax au carré plus bx plus c égale à 0 avec a قلنا différent à 0 و a و b و c sont des constantes dans R. قلنا أنهم هما دي كونستانت دون R. قلنا أن أيضا أن المجهول X حتى هو سي ان ريال. دو غادي نديرو لا ريزوليسيون في لونسومبل R. عاوتاني هضرنا قلنا بور ريزودر اون ايكواسيون اول حاجه كنديرو هي انني كنحدد لو ديسكريمينون. لو ديسكريمينون ديالي اللي هو بي او كاري موان 4 ا سي. وقلنا ابارتير من لو سيني ديال لو ديسكريمينون كنحدو لي سوليسيون ديالنا. الا كانت عندي دلتا supérieur à 0 فإنني في هذه الحالة تيكونوا عندي دو سوليسيون اللي هما موان بي بلس موان بي موان racine de delta sur 2a et moins b plus racine de delta sur 2a. هذه هي سوليسيون ديالنا إلا كانت عندي دلتا est supérieur à 0. إلا كانت عندي strictement à 0 إلا كانت عندي دلتا إيكال à 0 فإنني في هذه الحالة كنهضر على une solution unique اللي هي moins b sur 2a. وفي حالة كانت عندي دلتا est inférieur à 0 فإنني في هذه الحالة كنقول أن المعادلة ديالي أو l'équation ديالي لا تقبل حل في المجموعة R.